السلام عليكم الفلاوه عسلامة لون على شاني ديال السهام ان شاء الله يقليكم يكل بخير او نديني غا بون اني ان شاء الله ميور فو ان شاء الله كل سكاسكم ديال بخير ان شاء الله. essayez غاشوم اون روسيت لا تارت نيغ لا بياسه كي في لا فورما كاين الساعه نيغ لورلوج لكن تقدر ديدي يعني اون روسيت كي تري فاسيل و رابيد تبريباري متيدكم جا ان شاء الله واحد لي زانغريديون. تورا دي بور لي زانغريديون دي سعير 5 تملالين يمكن هي تبشت واحد مسام تمقرانين على 4 كان دي سعير 152 غرام نفرينة 152 غرام سكر كريستاليزي واحد لافاني. فوالا هذا كنت نختارهم كي سيباري البلوني واحد الجورني هذه سلباتور افعلك انفيرون 2 مينوت كنت نختار ما كيس لا فيتاس يعني موين كان ومن بعد الساليغ لا فيتاس يعني هذا على ماكسيموم يعني لا فيتاس يكل اثخم ضاغن 3 4 مينوت تاكن. فوالا ثايا يعني امذين يفرشهم البلون دو فون كما كي فوالا البلون دو فون كما كي ومن بعد تورا هذا نوغ لي جوني كي يون استفيرا كاين واثنين توجور تحريك كيس الباتور فريمون لا روسيتي لا جينواز الين كوستا فريمون العاليت وتست بزاف خفيفيت. فوالا كي كنيو دنيغ يعني درنوغ الجون امدين فوق على كونتيتي سعر دي بيان سور دان تملالين يفو ديال لا طومبيراتور يعني كوزين كانوا نخدمات سماتين وذا دان لا فيتاس يعني تن موين ومشي وثفرارة بزاف. Et pour les personnes qui veulent la recette en arabe, la première chaîne Adem Isidra. فوالا تورا هذيا هذا نوغ سكرينيا واحد لافاني كيف داغن شويه امي فوق سكرنيا توجور تحريك كيس الباتور. فوالا هي يعني الميلونج نشوف ديال سكي لا كولور سكي بلونش اون بلوس تاع دي خفيفه كي مليح وثورا هذيا قد ما كي تغربلتنا الصفيت وتغرب له الفرينينو تاع لايكي اون دونيغ 3 فوا كيا ودما كي لا سباتول يعني ثانجو ثكيا خضر ما بكي تحريشر يعني تحريشر البولنيا ولا الميلونج نينو يعني ساليغيتي داك السكر مي عندي وساون باش ويغلى يعني يغلى الميلونجيه. فوالا كتكمل على كونتيتي ايدي قيمن وثلاثيه بيان سور ميسكش معاك الفرينانيا فوالا ثاي الميلونج قيم يعني كنيا دي دماغ المولينو دي الديامتر ينس 20 سنتيمتر يسعى 10 سنتيمتر دو هوتور أثاد على الميلونجينو داخل وتيرغ الفرن la température 150 ميدان 160 كان pendant 35 minutes يعني أقول ديماريك الفرن كي شعل غيكسر وحيد يساون أنا الفرينو ذا غني تاع الفونتيلاتور. فوالا تولا ذي ميتو لا جينوازينو بيان سور لا جينواز اتير ما كي صغارنا الحاجه كي يعني الموسني غتعلم بلي كي مثواني خاطر كي تطفي ذي 30 مينوت كنا يوندني يعني افون 30 مينوت ولدي كل الفور. فوالا اتسيا يعني فريمون تسد خفيفيت مليح. فوالا كي هي كسراس البابينيا وتعلق هي يعني تن وتحمر مليح اتعلق البابي الفيلم اليمونتير وتجا ميدين تصمت مليح. فوالا تورا دي بور لي شيفر ني دي تسنا كي يساون دي نطبع داكي اون في كي يعني زي سكاي لي نيميرو لامبريمونت بيان سور زعما ما تعلم لي شيفر نكون كان دارنا كان دي سير شوكولا نوار نكيس سيرت البا ماري دي دار الشوكولا نكون يعني سر نومو ماذا زوح باسكو باش يكون دقانا رابيد لي شيفر نيا. فوالا ودع غير كي يعني لي شيفر اللي نتخزر مع ديدير
غتتفهم يعني على حساب داكشي. اون بليس داغن ما نتخدمم يعني يفو يسيا نتعلم شي زهرانن باش يعني هو كنت نقرا راه ما نتكسم. فوالا كني ودنيا داغن شي كلو سرنمو ماذا زوح جوست شغل يعني شوكولاني كان هادي فسيا تخدم مزيس ديريكت يعني جمت بيان سور غتسميد داكا شويه تخدم مال ما كندير ليكيد ماتير داي ميفوكر لي شيفرينو داي على كي لا يعني كي لا كنت خدامه كي جوست باش نعلق لا ديكوراسيون il tourne la tartinière. فوالا يعني كني ودنيغ الجور لي تارتي يعني مازال ولا شي تنت بزاف اليوتيوب. فوالا كيف كيما غاكيه اكل وهنتجر اذقارنت تو هذه تقلع لا جينوازي نو اتبطور كتبطو ذي اون 3 بيان سور لا جينوازي لازم تلي تصمت مليح يعني تعلمت الافونس وتجمت تروبوزي مليح كي دايركم وسايق على الوقت يعني على كونجيلاتور كان انفيرون ساعه ميدين ساعه ونسكنيا على كونجيلاتور باش يعني تسميت وماذا ما تبطور كي يعني وتفتتو ثرا يكل ولا كوم يعني تسد يعني خفيفيت مليح فوالا تسيان كيكني ودنيا كوبرتاكيه اون 3 داي ثور نحق المونتاج داي ساعر الكاس نيفكي على غاس شويه نسكافيه دما ما تخدم دان السيرو بيان سور كل يوم نخدم دي شو يعني دي شويه تحبي لكو ساعر جبن داي دما داك البانسو يعني تسبتي هكا شويه داي ساعر اون شونتيي كي خمرت لا كريم ليكيد الور يعني ساهل غير بزاف على غاس واحد السكر واحد سكر كلاسي واحد لا شونتيي يعني لا كريم ني سولي ختيد بيان سور واحد لا فاني داون باش استفك مكي الكو فوالا نكي على الغضيه كنت خضر مكي اون كونتيتي وذي ساعه لي فروي ساعه لا فريز ساعه البنان بيان سور زعما دانا تخمم اي نستعمل خاميشو فوالا بتاختنا كي كنت خضر مكي لي ترونش وهنا على كنت خضر مكي سفل لا كريم نيا وثورة ذيا بوغ الدماغ لا دوزيام بارتي نيداغن كيف على شويه كاينين نويف كينيا وهذا يعني ميم زعما ستريم جوغ ايف كينيا فريمون تسد خفيفيت مليح لا جينوزيير يعني ماشي تسدار ثكاو فوالا دايره نتورا كيف على لا شونتيني سوف لا دوزيام بيس يعني فوالا وهذا اسعى لا لا كونتيتي لا فريز كني خضرا مديدير و لا تخوازيام هي كيف داغ نسعى لوغ تسبزيغا كا 100 تسبزيغا كاس داخل فوالا السيغة كي يعني اتقعد كي شويه فوالا وتعلق كي اذا نتعلق كي نزوح كان كاين نيف كينيا السوف لكيس البنسويه يعني تسبزي غير مليح وداغن اسعلق كي اون كونتيتي كي لا شونتيي كي السفل داغن يعني الطرف نيا وتتجا على كنيا نسعلق كل بيان سور ذي يعني ما تخممت يعني في كماس لي طون علمت يعني كفريجيدار باش شاك فوا يعني كنت تعتبر لا شونتيي فوالا تو هذا كي علاقه يعني كفريجيدار واحد كاين اون اور اون باع ريكوبيرير وذا كاينين شوكولا هنايا نمشي نخدمه بيان سور ذاك كني ونقرا انا شاك فوا لا ديكوراسيون كل يوم ندخل شو يستعجبون كل يوم ندخل شو ساعه خميس داغن فوالا انا تيمشي تعلق وثورة ذي يساونا كيس على شويه سكر غلاس بور يعني كي يوذ مني باش يتفكد اساس يعني كشويه تمللت فوالا والدماغ لي شيفري لانه نغ لي نيميرو نيا نخدمو يعني ام ساعه فوالا يعني كذا زويره قويده شي يوم بعد درست دي شويه سهل وذا على فورم لا طاقت نشوف مثل تبستوح سي ما تعلمنيش في خنيتي بستوحن مي لا تمقران بيان سور علمت غسل علمت ندي مقران معليش فوالا
فوالا. وذي داغ نخمة داك هي كيف داغن يعني كم يرقى سنين الساعة كذا يخمض 3. وذا غنختار غير كي 12 غير 10 زعما مثلا 12 بيت زعما مثلا من الساعة يوهني عجبني يعني. فوالا كذا هي ترميت فوقها غتراو في الجدار باش يعني غتسميت وتتفكى شويه ايمانيس وتطفلك خام ايمانيس. فوالا تي لا غوسيتينو وسيي لا تارت كي غنيغ فوالا كيس لا شونتي واحد الشوكولا يعني الفورم سلي فروي لا فورم كاين لورلوج فريمون تسد بنينت فريمون مليح. وذا الحاجه كتجديد وتخضر مرة بزاف بزاف. فوالا حتى هي ميت كوبير يعني كني ودنا فريمون خفيفيت مليح مليح. ان شاء الله تجربوا لا جينوازيه وتجربوا لا بياسيه يعني سا ميثود اينينو وان شاء الله راكم تعجب. فوالا حتى هي كوبير داك هي مرسون باش تزرم تكني ودنا فريمون تخفيفيت مليح. فوالا طريق ميت كان ودي نعطيكم الصحه مي تبع من فيديو امي لا فان نجي راكم لهنا ونملاقا ان شاء الله على بروشين فيديو.